الصلاة عليك السلام يجيبك ربي لما تنتجي فأنت المشفع يوم القيامة شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يجيبك ربي لما تنتقي فأنت المشفع يوم القيامة شفيع الخلائق شفيع الخلائق شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يجيبك ربي لما تنتهي فأنت المشفع يوم القيامة وكل نبي بهذه الرهاب لديه دعاء له مستجاب وأنت طبيب نبي الكتاب حفظت الدعاء لهذا المقام وحوضك طور به سلسبيل لكل قطعة بماء العليل ولا للطغاة بهذا السبيل فذاك السبيل عليهم حرام شفيع الخلائق شفيع الخلائق شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يجيبك ربي لما تنتقي فأنت المشفع يوم القيامة تناجي علي الرؤوف الودود وتدعو وترجو بطول السجود لربك حتى يقيم الحدود لكل الخلائق يوم الزهام ويقبل ربي منك الرجاء ويبدأ يوم الحساب القضاء
شفيع الخلائق خير الأنام. عليك الصلاة وعليك السلام، عليك الصلاة وعليك السلام، عليك الصلاة وعليك السلام، عليك الصلاة وعليك السلام، عليك السلام.